طيب أنا علشان أستخدم منتج على شعري أستعمله علشان يحسن بصيلات الشعر ويحفز نمو الشعر، بدور على حاجات معينة في المنتج ده، أهمها مادة الأمينكسيل. ليه بدور على الأمينكسيل؟ لأنها بتعمل أكتر من حاجة الحقيقة. بتحسن الدورة الدموية اللي موجودة لبصيلات الشعر، وبالتالي بتوصل لها الأكسجين المناسب والمواد الغذائية المناسبة ليها. والحاجة التانية المهمة إنها بتساعد بصيلة الشعر إنها تتماسك مع فروة الرأس، وبالتالي ما يبقاش فيه تساقط كتير. والحاجة الثالثة المهمة برضو من اللي بناخده من الأمينكسيل إنه بيحفز نمو بصيلات الشعر. يبقى إذن لما بدور على منتج موضعي أحطه على فروة الرأس لعلاج مشكلة التساقط، أدور على مادة الأمينكسيل. طيب إذا كان في تساقط وراثي وفي دور هرموني، أدور على إيه؟ أدور على مادة طبيعية أخرى اسمها السوبالميت. السوبالميت دي بتعمل إيه؟ بتمنع هرمون معين إنه يشتغل على بصيلات الشعر ويساعد على تساقطها وعلى إضعافها. يبقى إذن المنتج اللي أنا هحطه موضعيا على فروة الراس علشان تساعد مشكلة التساقط دي إنها تقف، يكون موجود فيه الأمينكسيل ويكون موجود فيه السوبالميت.